الله الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الكبير البصير الخفيض الرفيع المعز المذل السميع البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم اللازم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيد المحيد المميت الحي القيوم الوجيد المجيد الوحيد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الزاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميل الغني المغني الماني الدر النفي النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور